السلام عليكم الغزالات ديالي. هنايا راه غنبدا نحضر العجينه ديال الحشوه ديالنا ديال الفطائر. تقريبا البنات غادي نحتاج هنايا نص لتر ديال الحليب، عندي ايضا 3 البيضات، غنحتاج هنايا الملحه، يعني ميزاني في الملحه، الفلفل الاسود، غنحتاج هنا 2 كيسان ديال الدقيق، يكون دقيق الممتاز. نخلط هنا الدقيق مع الخليط باش ملي نطحنو بالمطحنه تخلط ليا مزيان صافي. تيجي على هذا الشكل البنات، تيجي على هذا الشكل هذا، ما يكون لا خفيف لا ثقيل. انا غادي ندوز باش نطيبوه. هنا راه بدينا كنطيبو، كيجيو على هذا الشكل هذا، ما نخلوهمش يتحرقوا لينا من التحت ولا يطيبوا بزاف، يعني غير نطيبوه كنقلبوهم على هذا الشكل هذا. والمقله من الاحسن انها تكون المقله ديال الضفار باش ما يلصقوش لينا، ما تلصقش لينا العجينه. وانتم غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو طريقه الطياب ديال هذا الفطير عادي. من بعد ما كملت هذوك الطياب ديال الفطيرات ديالي، هنا ندوز للحشوه. غنحتاج البصله مشلضه، وغنحتاج اصلا ايضا عفوا الفلفل الحلو اللي هي الفلفله الحلوه حتى هي مشلضه على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وغندير الزيت نباتيه تقريبا
نصف كأس ديال الزيت النباتية، وهنايا الزعفران، العود اللي هو الكركم، والفلفل الاسود والفلفل الحلو هي التحميره، وهنايا شويه ديال تقريبا راس معلقه ديال حبوب ديال القزبور والملحه. هنايا غادي نشحر الكل حتى طيب ليا مزيان هذيك الحشوه. ملي طيب من تقرب طيب نص طيبه غادي نضيف عليها لاصوص طوماط. من بعد غادي نبقى نحرك حتى طيب لي ديك لاصوص طوماط والفلفله والبصله ديالنا. ومن بعد غادي نصفي هاد الحشوه من الزيت، لان هذيك الزيت غادي نحتاجها ملي نكون كنطيب هاد الكريب، عفوا الفطائر. هذيك الزيت اللي صفيت من هاد الحشوه هي باش غنعود ندهن الفطائر ونطيبهم. وانتم هادشي كامل غادي تشوفوه في الفيديو معايا، وكنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ليا البنات اللايك، وما تنساوش الجرس اللي جديد عندي. مرحبا بكم، مرحبا بالقديم ومرحبا بجديد. ما تنساوش شي كومونتير زوين، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وهانتوما معايا حتى لاخر الفيديو. هنا من بعد ما طيبت الحشوه كما كتشاهدوا معايا، زلافه فيها الحشوه وواحد زلافه واحده اخرى فيها ديك الزيت اللي صفيت. هنايا غادي نبدا نعمر الفطائر ديالي، او عفوا هنا راه نسيت مع هذيك الحشوه نخلوها حتى تبرد، ومن بعد غادي نضيفوا ليها الطون. ها هو شتو كما كتشوفوا معايا، غادي نخلطو مزيان مع هذيك الحشوه، وغادي نبدا نعمر في الفطائر ديالي. هنا البنات الفطائر ملي نبدا نعمر غادي نحتاجو ايضا فرماج، يعني على حساب الفرماج اللي عندكم. انا استعملت الفرماج الاحمر، الا عندكم فرماج موتزاريلا تا هو تيجي زوين. هنايا غادي نبدا نعمر هاد الزيت، هي اللي قلت لكم راه صفيتها من الحشوه، هي اللي غادي نحتاج ملي نبدا نطيب الفطائر ديالي. هنايا غادي نبدا نعمر تقريبا ملعقه ولا نصف ملعقه ديال الحشوه، وغادي نبدا نعمر. انا هنا نسيت البنات ما درتش الفرماج، ولكن طال الاخر الفيديو غادي نعاد نحل هادوك كاملين ونضيف عليهم الفرماج لانني نسيته. كما كتشوفوا معايا غادي نبدا نعمر، وفي هذوك الجناب غادي نورك بصباعي باش داك الكريب نقدر نسدو. هذوك الفطائر نقدر نسدهم كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا. انا نشرح لكم، غادي نورك على العجينه ديالي الفطيره، تما في هذوك الجناب نورك على صباعي باش هكا نقدر نتني الفطيره ديالي على هذا الشكل هذا. انا غنكمل جميع الفطائر ديالي اللي عندي في اللي محطوطين هنايا حدايا. هنا البنات راه حتى قربت نكمل، عاد تفكرت الفرماج، عاد عاودت هزيتهم كنهز وحده بوحده كنعاود نحلها كنضيف عليها الفرماج. نتوما اكيد راه غادي تضيفوه من الاول بلا ما تعذبوا هكا، انا نسيتو. المهم نتوما معايا في هذا الفيديو هذا البنات.
هذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. انا رافقته مع المخلل، نتوما رافقوه مع اي حاجه بغيتو بحال لي سالاد ديال الخيار والخس. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسوش اللايك، ما تنسوش الجرس، ما تنسوش شي تعليق يكون زوين، والى فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامه.